أهلا وسهلا فيكم في مطبخ سنو وايت. تعالوا يا كتاكيت، تعالوا نشوف فيديو. أول خطوة بدنا نسخن المي. مكونات كتير سهلة. نجري على الزيت، ندوبها بالمي، نحرك نحط المارشميلو، نلزق نحرك حتى بدوبوا مع البعض. ندلها على الكيس شوية زيت يا ساطرين. بالخليط يلا نحطه بالبراد، بس يجون نطلعه من البراد. وهلأ بنلفه على شكل رول. يا يمي ونقطع الرول بالسكينة وهيك بيكون صار جاهز. وها راح تحبوها ولا لا؟ ابقوا فيديو وعملوا لايك ولا تنسوا لايك يا حلوين، ولا تنسوا الشير. حلوين، مع السلامة يا كتاكيت.